الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. الرافضة الشيعة يعتقدون تحريف القرآن، ومنهم صنف من الرافضة الغرابية قالوا محمد يشبه عليا شبه الغراب. لذلك لما جاء جبريل شان ينزل الرسالة على علي أخطأ فأنزلها على محمد. شيعة الغرابية. ومنهم من يعتقد أن جبريل كان ينزل على فاطمة رضي الله عنها بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم وينزل لها قرآن جديد، زي ما جاء في الكتاب ده كشف الأسرار بتاع الخميني. قال والحديث الآخر صفحة 143، والحديث الآخر يقول فيه إن جبريل كان يأتي بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم لفاطمة بأنباء من الغيب، فيقوم أمير المؤمنين بتدوينها، وهذا هو مصحف فاطمة. مصحف فاطمة ده نزل بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام. وفي الكتاب الضخم ده اللي انتم شايفينه، الكتاب الضخم ده، وده بيعتبر الكتاب الأساس عند الشيعة، ده زي صحيح البخاري عند المسلمين، ده الكتاب الأساسي عندهم. طيب يقول عن مصحف فاطمة، قال وما أدراك ما مصحف فاطمة، مصحف فيه 3 أضعاف ما عند المسلمين وليس فيه منه حرف واحد، بيساوي المصحف اللي احنا بنقراه كتابنا ده 3 أضعاف زيه، وما في حرف واحد منه في مصحفنا ده. شوف، ده عندهم ما يسمى بمصحف فاطمة. وهنا عندهم عارية الفرج، وعندهم زواج المتعة. زواج المتعة قالوا ممكن يصل ل1000 مرة، 1000 مرة تتزوجين متعة، بس تلقى البيت ده جاي تتفق معاه وتمشي متعة. ومن لم يدن بالمتعة قالوا فليس بشيعي. وعندهم العارية، يعني ممكن زول يستعير منك امرأة، يقول لك مرتك دي أعيرني ليه اليوم، ده في دين الرافضة. ولذلك أقول أسأل الله عز وجل تبارك وتعالى أن يمكن للمسلمين وأن يكسر هؤلاء. أسأل الله يؤدبهم في هذه الحملة التي قام بها الحكام والعلماء ضد الرافضة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك فيها وأن يوفقهم، وإنه يدمر الرافضة ويخرجهم. ومشكلة بس نسأل الله عز وجل من اليمن تتحول لإيران هناك يأدبون تمام. هؤلاء أعداء الدين، أعداء الملل، يسب أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. وفي المنبر عندهم خطبة الجمعة، مش إحنا بنبدأ بخطبة الحاجة، يبدو هناك بلعن أبي بكر وعمر، والعياذ بالله والعياذ بالله. فنسأل الله جل وعلا أن يوفق حكامنا دائما لكل خير، وأن يجري الخير على أيديهم، وأن يجعلهم مفاتيح للخير مغاليق للشر، إنه جواد كريم.